هل تريد تنفساً أسهل خلال ثواني؟ اكتشف سر الزعفران الآن. السعال ينهكك يومياً. ذي الصدر مزعجاً. لستم وحدكم. الزعفران يحتوي مركبات مضادة للالتهاب وتهدئ حلقك وتقلل نوبات السعال. حضر كوب ماء دافئ مع خيطان زعفران وقليل عسل. اشرب ببطء، يهدئ الحلق فوراً. فرق واضح. الزعفران يساعدك على تنفس أعمق وراحة أسرع. مئات السنين من الاستعمال التقليدي، ودراسات حديثة تؤكد فعالية مكونات الزعفران. لا تفوت فوائد الزعفران الأخرى. اشترك الآن وفعل التنبيهات لمزيد من الوصفات السريعة.